جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا التقني حول كيفية تغيير نظام الإغلاق في جهاز ثيرموميكس تي 21. سنقوم بتفصيل الخطوات اللازمة لضمان إجراء هذا التغيير بسهولة وأمان. قبل البدء، نود أن نذكركم بأننا نقدم تشخيصا مجانيا لجهازكم، بالإضافة إلى خدمة الاستلام من المنزل، مما يجعل العملية أكثر سهولة. لنبدأ. الخطوة 1: التحضير. قبل أن نبدأ في تغيير نظام الإغلاق، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة، مفك براغي، قفازات، وقطع الغيار المطلوبة لنظام الإغلاق الجديد. تأكد من فصل الجهاز عن الكهرباء. الخطوة 2: إزالة الغطاء الخارجي. استخدم المفك لفك البراغي التي تثبت الغطاء الخارجي لجهاز ثيرموميكس تي 21. يجب أن تكون حذرا أثناء هذه العملية لتجنب إتلاف أي مكونات داخلية. الخطوة 3: الوصول إلى نظام الإغلاق. بعد إزالة الغطاء، ستتمكن من رؤية نظام الإغلاق. تحقق من حالته وكن حذرا أثناء التعامل معه، لأن أي خطأ قد يؤدي إلى تلف الجهاز. الخطوة 4: إزالة نظام الإغلاق القديم. باستخدام المفك، قم بفك البراغي التي تثبت نظام الإغلاق القديم. تأكد من الاحتفاظ بجميع البراغي والأجزاء في مكان آمن. الخطوة 5: تركيب نظام الإغلاق الجديد. خذ نظام الإغلاق الجديد وقم بتركيبه في مكانه. تأكد من أن كل شيء متوافق ومثبت بشكل جيد. استخدم البراغي التي أزلتها سابقا لتثبيته. الخطوة 6: إعادة تركيب الغطاء الخارجي. بعد تثبيت نظام الإغلاق الجديد، قم بإعادة تركيب الغطاء الخارجي للجهاز. تأكد من تشديد جميع البراغي بشكل جيد. الخطوة 7: اختبار الجهاز. قبل استخدام الجهاز، تأكد من توصيله بالكهرباء. قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن نظام الإغلاق يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل، لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على الدعم. الخطوة 8: التكلفة. تتراوح تكلفة تغيير نظام الإغلاق في جهاز ثيرموميكس تي 21 بين 50,000 إلى 100,000 دينار عراقي، حسب حالة الجهاز وقطع الغيار المطلوبة. نأمل أن يكون هذا الدليل قد ساعدك في تغيير نظام الإغلاق في جهاز ثيرموميكس تي 21. تذكر أن خدماتنا متاحة لتشخيص الجهاز مجانا واستلامه من المنزل. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.